انت شو اسمك؟ شتيوي شيدي. شنو؟ شتي شتيوي. شتيوي ايش؟ يعني شنو هي ايش؟ خايب عود يقول لك ابوك شو اسمه. انت سكتي خليه يجاوب. ابوك شو اسمه؟ اي ابوي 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 شو اسمه ابوي؟ دهر دهرك كون ان شاء الله مهاوي مهاوي. اي صدق مهاوي. اي. اكو واحد ينسى اسم ابوه؟ لا من زمان ما شافه. شنو؟ لا يعني خفتك خفتك كون ان شاء الله. سيد انا قصدي شنو نسيت. انا مرتبك سيدي، انا مرتبك. لا اول مرة يكضوني الامن. شنو انت تخاف من الامن؟ لا شنو القضية؟ شنو؟ ليش ما خاف؟ غاف عمي غاف غاف. ها جبار شو تقول يكذبون مو؟ سيدي مبينين يكذبون علينا من وجوههم. يا ها خاله شنو شفتنا وجوهنا مش رحمانيه؟ والله انتم كل شيء يطلع من عندكم. هيجي تدرين تمنيت زلمة حتى افرك حقك فرك. يلا يا ناموسز. شبيك شبيك؟ رجعت بي بس ما جاي تطلع. طلعها قبر قبرك كون ان شاء الله. خي تقعد تقعد شنو تنقد شنو؟ اقعد اقعد. دريت بيك انا شويتي ما ادري شنو. سيدي. ها فريد. فتشنا كل البيوت المشكوك بيها وما لقينا له اي اثر. وين ولا؟ سيدي مثل ما قلت لك مستحيل يجي لاهله. ادري وين صار طار؟ بس انا خايف عليه. خايف عليه شنو؟ لا يعني اقصد من ورا الاصابة اخاف مات ودفنوه هناك بس هنا ويخافون يبلغون. وعليش يدفنوه؟ خوب يسلموه ويتخلصون من المسؤولية. عليه ما ميت، عليه اكو من يساعده لو هنا لو بزوينه، بس لازم الكفة. ها غني، شنو هالمرة اللي وياك؟ سيدي هاي ام عليوي. وش عندها بهالليل وليش جايبها وياك؟ لقيناها بالطريق وكل شيء ما دا اعرف منها. شنو يمه؟ قمتوا تكضون نسوان؟ حجي الله يخليك، قلوبنا خلصانه، ابنك وين؟ الله اعلم. ما تبطلون هاي سوالفكم، قلت لك ابنك عليه وين؟ كان حتى لو اعرف مكانه ادليكم عليه. سيدي من رخصتك اتركنا اتعامل وياها وارتاح انت بالسيارة. تعامل وياها تعامل، بسيط اهل الدسين، انا لكم، يلا. خاله الله يخليك لا تعرفين مو كان عليوي لا تدليني بي ما اريد اعرفه، بس وصلي له خبر يسلم نفسه لان سوى موقف وياي انا ونايب عريف سلمان. اي والله موقف عليه ويانا موقف مال واحد ابن اصول. اي والله خاله علوي فدانا بنفسه حتى لا يرمينا السجين اسمه طلب وتصوب على مودنا، ومن وقتها ما نعرف شيء عنه، وانا بكل ما عندي من السلطة راح ادافع عنه حتى اخليهم يخلون سبيله. يما لا تتعب روحك، انا كل شيء ما اعرف. هسه شنو هي؟ توقفوني امشي لاهلي؟ لا خلاص راحتك. خوش. سيدي صدقني تعرف مكان عليوي، شفتها لما قلت لها فدانا بروحه والصواب على مودنا ما اهتمت ولا رف لها جفن. حقها سلمان ام والشرطة والامن يردون تدليهم مكان ابنها، اكيد ما راح تدليهم. هسه ملازم خيري وين وداه؟